نتكلم على الشخير اللي بيحصل دائما كل ليله، واللي بيأذي الازواج، اهل البيت، اذا كان زوج او زوجه. وهذا اللي حنتكلم عليه بصفه عامه. اي واحد ممكن لو تعب 3-4 ايام بيشتغل ويتعب، لما يجي ينام مش مرض يعني، ما يقدر يركز اصلا، هو نايم تعبان مرهق، عضلاته ما بتستحمل، بترخي نفسها على طول. حتى هو ما مثلا لو تشيله، هو تشيله وتحطه على سريره وهو ما داري عن نفسه، يقول لك انا ايش جابني من التعب، من التعب. فهذا يعني خارج عن اللي هو الروتين اللي حنتكلم عليه. الشخير اللي بنتكلم عليه هذا الشخير اللي بيحصل كل يوم في كل لحظه، كل ما ينام الانسان، كل ما ينام. وبعض الاحيان هو من التعب، من قله النوم او من الشخير والتعب حق الشخير، بينام هو جالس، بينام هو بيسوق السياره، وبينام هو على مكتبه. فكل الاشياء هذه بتاثر عليه. في ناس كثير بتصير لهم حوادث سيارات، في ناس المرور بيمسكهم يفتكرهم يعني متعاطين حاجه، وهو تلاقيه نايم على نفسه بيسوق السياره وما دار على نفسه. وفي ناس كثير جوني بحوادث لانه هذه الاشياء ممكن تاثر عليهم. الزوجه بتطلق من جوزها عشان هي بتشخر وما عارفه تسوي. طب يا دكتور معلش، في مراحل تفوق مرحله الشخير بصراحه، يعني في ناس تسمع شخيرهم عن بعد، وانت يعني ممكن هو يكون في الدور الاول، يعني لو كان الباب مفتوح تبع الغرفه تسمع شخير لو انت تحت. مظبوط، من جد والله فعلا. هذا الشخير اللي هو يعني هو الشخير ممكن يكون شخير نغماته واطيه او عاليه او هي كلها بتعتمد على مقدار الانسداد ومقدار جسم الانسان. في انسان طفل شخيره خفيف، في شخيره ثقيل، لكن نتكلم احنا على الشخير بصفه عامه وتاثيره على الجسم كله.